عليكم اخوتي المتبعين العزاز الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نبغيكم تكونوا على خير وبخير وما خصكم خير. اخياتي العزاز، فيديو جديد ونهار جديد مع اختكم زكيه. ربي يحفظكم وينوركم ويخليكم لينا يا احلى ويا اغلى متبعين. شكرا لكم بزاف بزاف على التعاليق ديالكم الزوينة ودعواتكم معنا. شكرا لكم بزاف بزاف. شكرا الاموعات، شكرا الميمه حفيظه، شكرا لكم كاملين. ام عبد الاله، شكرا لخوتي المتبعين العزاز الغاليين كاملين. شكرا للحاجه، الله يجعل ربي يشافي لها بنياتها، والاخت اللي قالت لك الله ندعو لها مع بنتها بالنجاح، الله يجعل ربي يوفقها، الله يجعل ربي يوفقها والله يعطيها النجاح ويعطيها ما تتمنى ويعطيها اللي قريبه عند الله. وشكرا لكم والله يكبر بكم. ودابا الطواجن ديالنا ها انتم خياتي العزاز، راني نصبتو، راني غنشعل عليه البيضة. ها انتم البوطه اصلا راه شاعله وطواجننا غادي يطيب. وشكرا لكم يا احلى ويا اغلى متبعين، شكرا لكم على الدعوات اللي خليتو في حقنا وحق عبد الله. شكرا لكم والله يكبر بكم والله يتابعكم الخير والرباح والتيسير والرزيق وباش تتمناو. ايوا دابا خياتي العزاز غنعطي لهاد الفليلسات ياكلوا. ها انتم هذا الزرع كنت صيرته من، وبقى هاد العويدات وهاد الشيء اللي خرجت من التسيار، دابا غنعطي الفليلسات. وشكرا لكم والله يكبر بكم، واي حاجة تنشركوها مع العزاز الغاليين، وتحياتي لكم كبيرة من القلب. ودابا غنلوحوهم. داهم ليا، شوفي فين دايراهم هكاك الطير داهم ليا كاملين. شحال خلالها؟ خلالها 3 من 9 ديال الفلالس. ها انتم خياتي العزاز، خلالها 3 ديال الفليلسات. خلاليش اخياتي العزاز الطير كلالي الفليلسات ديال وليداتي. خياتي العزاز طبلة الفطور هي مازال غادي نجمعها بعدا، نصاف الطاجين هو الاول عاد نجمع الطبلة. وشكرا لكم والله يكبر بكم والله يخلي لكم وليداتكم وصحيحتكم وضوء عويناتكم. وشكرا للبنيتات كاملين، الله يعطيهم النجاح ويعطيهم ما تيتمناو. ايوا خياتي العزاز، دابا رحنا عندنا العرس ديال زهور، قبلوا علينا مبقيناش نحط لكم جوج الفيديوهات. شكرا لكم الله يكبر بكم. راهم عاد جابوا لهم ديك الخزانة عاد مطلعينها باش قال غادي يركبوها. والله يكمل الخير على البنيتات كاملين، والله يسعد البنيتات في حياتهم. ايوا على السلامة. ايوا خصنا نذبحو الدجاج وخصنا نديرو اللي طلع لنا الموتور للدار. الله يطلع درجة الحاجة ودرجة وليدها، والله يجعل ربي يحفظها وينورها. اوكي نورت لنا طريقنا، الله يجعل ربي ينور لها طريقها يا الله. وشكرا ليها بزاف بزاف، وكلمة الشكر راها قليلة في الحق ديالها والله القسم، ربي كبير اخوتي المتبعين. وشكرا لكم على الدعوات كاملين اللي خليتو في الحق ديالنا، شكرا لكم بزاف بزاف على الفرحة اللي فرحتوا لنا. الله يجعل ربي يفرحكم بصحيحتكم وضوء عويناتكم. تريك لاكسون عليك عبد الواحد اللي طلعتي. خوتي المتبعين، عبد الواحد راه تيكلاكسون عليه، كان طالع في الطريق زعما تيكلاكسون عليه على الموتور اللي طلعنا هنايا. وشكرا لكم الله يكبر بكم. وكلمه للسي عبد الله. ايوا خوتي العزاز، اللسان كيعجز عن الكلام. كنشكركم جميعا، الله يكبر بكم، كتكبروا بينا الله يكبر بكم. والله يا عبد الله يوفق الجميع، الله يسخر الجميع، الله يصلح امورنا واموركم وامور المسلمين كافة اجمعين. تحياتنا خوتنا العزاز داخل المغرب وخارج المغرب، خوتنا في الجالية وخوتنا في الجزائر، خاوه خاوه ما فيها عداوة، كنحبكم جميعا في الله. نشكركم جزيل الشكر يا اغلى واحلى مشاهدين. الله المستعان، والله يحقق الامنية لكل واحد، الله يحقق الامنية لكل واحد. والحاجة حققت لنا الامنية، الله يحقق لها امنيات وليداتها، الله يعطيها صحيحتها والله يعطيها ما تمنات في الدنيا وفي الاخرة. خوتنا العزاز كذلك، شكرا شكرا لكم يا اغلى واحلى المشاهدين. حنا يعني اعوذ بالله من قولة حنا كنشكركم جزيل الشكر، الله يوفق الجميع، الله المستعان. ها انتم خياتي العزاز، سي عبد الله راه اول مرة غيطلعوا لهنايا. البارح ما شتيش. طلعتي البارح؟ لا ما قال كنت عند سميرة. ودنا العين جبنا واحد الكران ديال الماء. سدينا عليه. المهم تا هو كنروحو به خوان. لا اصلا هو قال لك خصو هذا خصو يمشي باش ملي يكون خصو يمشي، خصو تحركو باش كيولي مزيان. ما روديتيش يعني خصو يتروض. هي ال rodage، تكون اي حاجة عندها ال rodage ديالها، الطوموبيل، الموتور، ضروري ال rodage ضروري كيكون في ال rodage، خصو ضروري ما يخدمش. الله يرزقنا ويرزقكم السلامة. امين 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 امين. والمهم هذه مناسبة لهذا الفيديو هذه لاخوتي العزاز، اللي المهم كاع عنده شي موتور يحاول يمشي بلاتي، يمشي غير بلاتي هي احسن، ضروري بلاتي هي احسن. والمعول رايح ومول المهل يوصل. والله يوفقنا جميعا. امين امين. هانتوما اخوتي المتبعين نشاركوا معاكم شنو جاب لنا السي عبد الله. هانتوما تبارك الله ما شاء الله راه جاب لنا تبارك الله شجيره ديال المنظار. وهذه خياتي العزاز البصله، شوفوا يوسف اختي هذه البصله. هذا الرمان، شوفوا تبارك الله تبارك الله على خير الله، تبارك الله على الرمان، تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله. هانتوما خياتي وهذه البطاطا، هذه البطاطا. تبارك الله على هذا الرمان، تبارك الله هاد الشجرة اللي كانت فيها ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. دابا تبارك الله غير 20 حبه من هذه راه الرمانه تبارك الله، راه الورق ديالها يبغى باش ما عرفوش يقطعوا المنظار بالشجر ديالها. ايوا شكرا لكم يا احلى ويا اغلى متبعين، شكرا لكم على التعاليق ديالكم الزوينة والوقوف ديالكم مع هذه العائلة. ربي يوقف معاكم ويسهل عليكم ويجعلها لكم في ميزان حسناتكم. ايوا السي عبد الله راه تقدم جاب لنا اللي خاص، وشكرا لكم. وحاجه وحده ما جابها لناش هو الدجاج، ما نساه ان شاء الله حتى يرجع ويجيب لنا الدجاج. والحاجة الله يكثر خيرها ويخلف عليها ويجعلها لها في ميزان حسناتها، خدات لنا هذا الموتور اللي احتاجيناها نمشيو نجيبوها عليها، اللي احتاجينا شي حاجة نمشيو نجيبوها على الموتور. الله يكثر خيرها ويخلف عليها ويجعلها لها في ميزان الحسنات. خوتي المتبعين العزاز الغاليين كاملين اللي فرحوا لنا، الله يفرحكم بوليداتكم ان شاء الله بالنجاح، وباش تيتمناو مسيره موفقة لوليداتكم كاملين، اللي تيقرا واللي خدام واللي في شي عمل، الله يسهل عليه والله يجعل ربي ينور طريقهم وطريق وليداتكم. وشكرا لكم وفرحتونا بدوك التعاليق ديالكم الزوينة، ربي يفرحكم بصحيحة جديدة ان شاء الله نتوما والاهل ديالكم كامل. وشكرا لكم والله يكبر بكم. اختكم زكية اي حاجة زدت عليها تشاركها معاكم. يكون هذا الفيديو خفيف ظريف على قلوبكم، يكون من الاعجاب ديالكم، ونكونوا في حسن الظن. والشكر راه قليل في الحق ديالكم والله القسم. والاخت اللي بنتها الله يجعل ربي يوقف معاها ويعطيها النجاح ويعطيها ما تتمنى ويعطيها ان شاء الله شي وظيفة اللي تتبغي الام ديالها. وشكرا لكم والله يكبر بكم. وهانتوما معنا كان الفيديو تسالى، نقول لكم انا باقا ما عارفه شحال فيه ديال الدقائق، كان مازال معاكم طويل، حنا غنكملوه معاكم. وشكرا لكم الله يكبر بكم. ايوا دور لعندي. هانتوما خياتي جاك الجوع، حنا غاديين راهم طلعوا لعند خديجة وغنخلطوا عليهم حتى حنا لعند خديجة. هانتوما خياتي العزاز، السي عبد الله راه هز كلشي على الطبلة عندك، شوف قدامك.